سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام يا رسول الله. يا نبي الرحمة جل من سواك، يا شفيع الأمة خصنا بهواك، فيك تمحى الظلمة نهتدي بهداك، نهتدي بهداك. أيها المعشوق يا عذب الغرام، هاك قلبي قد أتى يتلو سلامي، رحمة منك تدلت وتجلى، منك نور وعليه القلب صلى، منك نور وعليه